بكم من مطار الكويت الدولي، وننقل لحضراتكم على الهواء مباشرة عبر شاشة تلفزيون دولة الكويت مراسم الاستقبال الرسمية تتميز بالخصوصية وتاريخ العلاقات السعودية الكويتية الذي يمتد إلى قرون عديدة خير مثال على ذلك، وهي نموذج يحتذى به في بناء العلاقات الدولية، مما مكن القيادتين الرشيدة في كلا البلدين من ترجمة المفاهيم والقيم المستمدة من الدين الإسلامي إلى عمل موحد يشد بعضه بعضا كالبنيان المرصوص، وهذا مما أدى إلى إرساء علاقات ثنائية متينة ومتميزة على العهود والعصور بين قيادتي وشعبي البلدين الشقيقين. بحفظ الله ورعايته حط الطائر الميمون